ابو زيزو كان عايز زيزو يبقى رئيس الزمالك. اسمع اسمع. انا مش هسيب الزمالك طول عمري، لان انا عايز ابني في يوم من الايام يبقى رئيس نادي. فقلت له اوعى، هتخسر كتير قوي، ممكن تاخد فلوس كويسه، بس ابنك فيما بعد هيخسر حاجات كتير جدا جدا طبعا. جدا. ويشاء ربنا سبحانه وتعالى، بالظبط. ربنا مش حد تاني، ان الكلام اللي اتقال من زيزو على لسانه ان انا رايح اخد بطوله افريقيا، رايح اخد بطوله خلاص. دوري، رايح اخد، ولا اي حاجه، هو ولا خد دوري، والسنه الجايه يلعب ولا كاس كونفدراليه، حتى، ولا اي حاجه. والسنه الجايه يلعب كونفدراليه اللي هو اصلا كان كان بيلعبها مع فيها اوريدي. الزمالك. كاس مصر خسره من فرقه درجه تانية، فخسر حاجات هو كان في غنى ان هو يخسرها. لدرجه ان حتى هو كان في بدايه الامر لما جه الزمالك وبدا يتنجم، ابوه كان بيقول لي كده: انا مش هسيب الزمالك طول عمري، لان انا عايز ابني في يوم من الايام يبقى رئيس نادي. طارق السيد كان بيتفاوض معاك، وطارق السيد وحش، ما تعاقبش جمهور الزمالك عشان طارق السيد وحش. سين من الاسماء بيفاوضك وشخص مش كويس، ما تعاقبش جمهور الزمالك. بص للحظه للناس اللي بتغني لك، بص اللحظه الناس اللي كان بتدافع عنك، بص اللحظه لما كان بيتقال عليك من الجمهور المنافس ان انت بالونه. مين اللي كان بيدافع عنك؟ مين اللي كان بيعليك؟ مين اللي كان بينجمك؟ كانت في اغاني معموله لزيزو. لما كنتش بتلعب منتخب، كان مين اللي بيدافع عنك؟ مين اللي بيجيب لك حقك؟